السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ النهارده ماتش الدوري ما بين الزمالك والاهلي. يعني اولا كده نتمنى ونقول يا رب يا رب الزمالك يكسب. بس الفيديو ده ما فيهوش اي حاجه ليها علاقه بالماتش، يعني مش هقول تشكيله، مش هقول اي حاجه من الحاجات دي. انا عايز اقول للزملكاويه جمهور، الناس اللي بتتعصب، الناس اللي تكون قاعده على اعصابها، انا واحد من الناس دي. انا عايز اقول لهم يا جماعه ناخد الامر بهدوء. الزمالك دلوقتي مش افضل حاجه. الاهلي القيمة السوقية بتاعته 3 4 مرات احنا، فطبيعي يكسبوا. يعني ده الطبيعي، احنا نتمنى ان الزمالك يكسب، ولكن هو الطبيعي ان هما اللي يكسبوا. يعني انا عن نفسي الزمالك لو لعيبة عملت اللي عليها ولعبت كويس انا اطلع ادعمهم، ما انتقدش حد. فالفيديو ده انا بقول للناس ما تتعصبوش. حطوها يعني 80 20 الحاجات دي عشان ما تاخدهاش على اعصابك، بس كده.